السلام عليكم. جيت في واحد الفيديو اللي هو صغير، ولكن كان ضروري خصني نديرو لأنه مهم بزاف. تأخرت عليكم شويش، أنا كنت بغيت نديرو هادي شي يومين ولكن كنت خدامة. هاد الفيديو هذا كيخص واحد لو تويت. ما نياس صيفطات ليا واحد لو تويت، بغاتني نشوفو، والصراحة كان مفاجئ بزاف، بشكل سلبي. لأن هي صدموها صيفطته لي، والصراحة كان صادم شويش لأنه ما توقعتش أن الناس يكونوا باقيين بهذا الغباء. إذا قدرت نقول هاد الفيديو، هاد لا فوتو هذه اللي وراتني، كتهضر على واحد لو تويت. كيهضر على واحد السيد طبيب، ظهر في لاشين ديال BFM TV اللي كدير الأخبار 24/24. و ظهر، هضروا، مشاو لي زوبيتو لأن دابا الفترة كتخلي أن بزاف الأخبار، إذا ما لم تكن كلها، كتهضر على الناس اللي عندهم علاقة بكورونا وكاع هادشي اللي واقع. وظهر دكتور محمد، الاسم ديالو ما غنقولش الاسم ديالو الكامل، وظهر سو تيتر وداكشي وداكشي. فالناس هزوا هذاك لا فوتو، و واحد السيده، ما غنقولش الاسماء لانه في اليوتيوب ما غيكونش عندي الحق، ولكن هاد لو تويت وهاد لي ديسكوسيون اللي داروا تقدروا تلقاوهم في تويتر، لانه باقيين جداد. هادشي يلاه داز هادي شي يومين ولا 3 ايام. فهاد السيده هادي نشرات لا فوتو كابتور ديكران ديال التلفزيون، وكتبات او سون لي فرونسي، il y a que Mohamed, il y a que des Mohamed aux urgences, où sont les Français, où est la France en fait. باش نبقى وفيه لشنو كتبات. فهنا كتقول لهاد الناس هادي، ديجا وحده، الناس في الفيروس وفي الموتى ديالهم ديال كل نهار، سواء في المغرب، في فرنسا، في العالم بأكمله، الحالة كتدهور والناس كتموت يوميا بالمئات وبالآلاف، والناس كتدفن، ما كاينش اللي كيعزي فيهم، ما كاينش اللي كيمشي في الجنازة، ما كاينش واحد الكارثة عايشة الإنسانية جمعاء. ما بقاش الإنسان كيفكر حتى واش هذاك عربي ولا يهودي ولا مسيحي ولا شينوي ولا امريكاني ولا كيهضر على الانسان بشكل عام، لان هذا الفيروس ولا هذا الكارثه، الجائحه، قاصت العالم باكمله، الانسان في انسانيته. وهنا هاد الانسانيه اللي قاس فيها هذا الفيروس حتى هي ديالها بحال هاد الاشكال، لانه الناس جالسين ورا لي زورديناتور ديالهم، ورا لي بورطابل ديالهم، وكيكتبوا كيكتبوا. اي الوغ، الا هاد السيد اسمه محمد ولا جمال ولا جاك ولا جو نسي با كوا، راه قرا، راه حفاو العينين باش خدا داك الدبلوم ديال طبيب، راه ماشي كاين تما غير للديكور، راه ما جابوهش حيت اسمه محمد، راه جابوه حيت دكتور في داك لي جورجونس داك النهار اللي مشاو هما في داك لوبيتال تصاب سميتو محمد. وفعلا بزاف د الاطباء عندهم اسماء من اصول مغاربيه، وهذا فخر وليس، ما غاديش الانسان يتخزن حيت اسمه محمد ولا اسمه جمال ولا ما نعرف. راه قراو هادوك الناس، راه فرنسا والمغرب ولا فرنسا والمغرب العربي راه تاريخ، وما غاديش نحفروا في هذاك التاريخ بكل ما فيه جميل وماشي جميل. فالناس ملي كيجيو ويقراو هنا، كياخدوا دي ديبلوم وكيخدموا. ربما واحد النهار ملي تصلح الوضع في المغرب غادي ياخدوا دي ديبلوم ديالهم وغيمشيو يخدموا في البلاد. ولكن اون اتوندون، كل واحد في البوست، اي بوست راه فيه استحقوا عن جدارة واستحقاق، خصوصا انكم في بلاد اللي هي ما كت واحد النسبة بوتيت قليلة ما كت، خصوصا في الطب، سواء عندك الكتاف باش تمشي لهم لذاك الدومين، سواء ما عندكش، يعني ما غتدخلش جبهة كما ما كنقولوا. والمشكل ان الناس جاوبوا على هذاك لو تويت، وبزاف الناس مشاو في نفس لو سونس ديال هاد السيده هادي، وواحد الشخص اللي سمح لنفسه كاع يقول بانه
Ah bon? Parce que les salariés, ils ne font pas que brancardier. Ils font aussi médecin aux urgences. Ça veut dire هادوك الناس اللي أصلهم عربي ولا مغربي ولا مغاربي ولا عربي هما كيقولوا أعراب وصلاغاب فرانشمون ولا شي حاجة هادي الناس هادي مثلا هاد الشخص اللي سمح لنفسه باش يخرج هاد الكلمة ديال الصلاغاب خصو يتحاكم. هادي قصة أخرى. هادي لو كان عندي الحق نقول الاسم ديال هاد الشخص هذا ولا هاد السيده هادي خصو يتحاكم ويدينونسا لانه هذه كلمه ما كتقالش وهذه اساءه للشخص واساءه الاصول واساءه المبادئ واساءه البلد. هذه متفقين عليها. ولكن دي برونكارديي سافدير هادوك الناس اللي من اصول اون فادير اللي تاهما فرنسيين. هذا هو راه فرنسيين هادوك الناس راه كيما نتوما كيما هما راه فرنسيين راه ماشي جا لتما باش راه تولد هنا والديه جاو في واحد الوقت اللي ما جاوش بخاطرهم اون فادير وما غنحفروش في التاريخ كما قلت. راه جا واحد الفتره واحد لا جينيراسيون اللي حرروا هاد الجزء من هاد البلاد مع خوتهم الفرنسيين وولدوا وليداتهم قراو وكبروا ومن بعد ولاو كيجيو الناس كيقراو كيمشيو عاود يمشيو بلاد اخرى. هذا هو الانسان راه طبعه الانسان مهاجر. ماشي حيت فرنسا ولا امريكان ولا الشينوا راه طبع الانسان مهاجر. هذه ما غاديش فالناس جاوبوا على هذاك لو تويت و باش نرجع لهذيك برونكاردي سافدير كو هاد الناس اللي من عندهم من اصول هي انهم برونكاردي هو هذاك اللي فاش كيكون عند الناس ناعسين مثلا في السبيطار وعندهم رونديفو مثلا خصو يمشي يدير راديو ولا شي حاجه ما كيمشيش هو كيجيب داك البرونكاردي كيصيفطو السربيس مثلا دريه اون فادير غيدير راديو على الريه كيجي هذاك البرونكاردي كيقول له جيت ندي فلان المريض الفلاني للراديو ولا الوغيل ولا نامبورط كيديروه في الشاريو وكيدفعوا وكيديه للسربيس وفاش كيسالي كيرجعوا. انا عشت هاد التجربه مع ولدي مؤخرا ولي برونكاردي كانوا بجميع الجنسيات البويض وكحل ونهنو وسمر وكلهم وحتى اننا ما رديناش كاع ماشي هذاك هو الشغل الشاغل ديال الانسان فاش كيمشي للوبيتال. بغيف دونك هاد الناس انا استغربت علاش ماشي انا ما درتش الفيديو باش ندير الضغينه والحقد على هاد الناس باش نقول بانه العنصريه ماشي غير مشكل سياسي راه مشكل وعي ومشكل ثقافه. هاد الناس هادو ما عارفينش حتى علاش كيهضروا. هذاك محمد ولا فلان ولا الناس اللي كيقراو راه قرا الله وقيلاش 14 15 سنه. يعني هنا في فرنسا كيقراو 9 سنوات لطبيب جينيراليست ومن بعد كيزيدوا التخصص ماشي بحال المغرب كيقراو 7 سنين هنا كيقراو 9 سنين وعاد كيزيدوا يعني ما فهمتش انا هاد الناس اللي جالسين مورا لي بوست تاعهم وجالسين كتب دي كونغي ودي بيتيز والبسالات وما كاينش حتى الوعي باش يفهم. راه الا فهمتي ليستوار التاريخ ديال بلدك غتفهم التاريخ البلدان المجاوره اللي هما جزء من تاريخ بلادك وبلادك جزء من تاريخ دوك البلدان فهما مترابطين بغيتي ولا كرهتي باي شكل من الاشكال ايجابي وسلبي مرتبطين. فاذا قريتي التاريخ ديال بلادك غتلقى هذا الترابط. داكو بغيت غير نقول هذه الكلمه بالفرنسيه للاصدقاء ديالي الفرنسيين لان وعدتهم الصراحه ندير فيديو بالفرنسيه غادي نديرو ولكن بغيت نشرح لهم علاش درت هذا الفيديو autour de هاد لي تويت هادو. Pour mes amis français, donc j'avais expliqué au début en arabe que j'ai fait cette vidéo rapidement pour je sais bien qu'il y a beaucoup d'amis à moi ou des amis ou des Français tout court qui vont être très en colère contre ces tweets-là et si ça se trouve ils n'ont même pas fait attention à ces tweets parce que c'est vrai que j'aurais pu ne pas faire attention et passer ma route mais je me suis dit quand même je vais le signaler d'une façon ou d'une autre pour dire à ces gens-là que ça n'atteint pas, vos paroles n'atteignent pas ces gens-là. Ils font leur travail qui s'appelle Mohamed ou la Rachid ou la Jacques ou la Jean ou la n'importe, je suis désolée mais on fait notre travail point. Et les gens font leur travail point.
qu'elle s'appelle n'importe, je sais pas les prénoms, mais c'est pas le prénom qui est important. Et ça, moi, je l'ai jamais vécu pendant que je suis ici. Ça fait 15 ans que je suis ici et mes amis le savent très bien. Donc, je disais à mes amis que j'avais vu par ma nièce qui m'a envoyé ce tweet il y a 2-3 jours, un tweet qui disait que il y avait une info qui est passée sur BFM TV qui disait voilà, il y avait un urgentiste, un médecin urgentiste qui s'appelle Mohamed et qui a fait un témoignage par rapport à Corona dans son service à Paris ou ailleurs, hein, peut-être je me trompe, mais en tout cas c'était un urgentiste. Et du coup, il y a une personne qui a posté sur le tweet la capture d'écran de sa télé de ce monsieur-là, médecin, et disait tous les médecins s'appellent Mohamed, elle est où la France? Et les gens, ils ont répondu à ça. Et il y avait le pire, c'est qu'il y a une personne qui a répondu, je disais aussi en arabe tout à l'heure que cette personne doit être jugée pour ce qu'elle a dit, parce qu'elle a dit, ah bon, parce que les salles arabes ne font pas que brancardier, ils font aussi médecin urgentiste. Et en fait, c'est ridicule. Je voulais juste dire que c'est ridicule de tomber encore dans ce panneau de ces gens-là qui sont vraiment, ils n'ont aucune importance. Leur parole n'a aucune importance. Je voulais juste leur dire que ces gens-là, s'ils sont dans des postes qu'ils l'ont mérité, ils ont étudié pour, ils ont fait, ils ne sont pas devant leur ordi en train d'insulter les gens, ils sont en train d'étudier. Dont ma nièce d'ailleurs, qui m'a fait voir ces tweets-là, elle est en train d'étudier pour devenir, Inch'Allah, j'espère pour elle, une grande chercheuse dans le domaine médical et pharmaceutique. D'autres nièces qui sont ailleurs ou là, d'autres jeunes filles ou d'autres jeunes garçons qui veulent étudier et qui viennent en France parce que c'est le plus proche, ou ils vont en Ukraine, aux États-Unis, au Canada, et franchement, on s'en fiche complètement. L'essentiel, c'est chacun a ce qu'il mérite souvent et étudier. Quand tu étudies et tu passes tes soirées, au lieu d'aller en boîte ou d'aller au resto ou rester devant ton ordi faire des bêtises, et ben, ils sont en train d'étudier, passer des soirées à étudier, et ben, ça paye après. Et quand ça paye, ça veut dire que tu peux t'appeler Mohamed et tu peux être un médecin aux urgences en train de sauver des vies pendant qu'il y a je ne vais pas dire le mot et je ne vais pas insulter les gens, pendant qu'il y a des gens, entre guillemets, qui font des bêtises et qui disent des bêtises derrière leur écran. Voilà pourquoi j'ai fait cette vidéo. كنسلم على الجميع، كنقول لكم شكرا بزاف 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 على الدعم، على الناس كلهم الناس اللي خداو الوقت انهم يتصنتوا ليا ويشوفوا لي فيديو ديالي. شكرا على التشجيع، لا كو سوا الاخوان ديالي والاخواتات ديالي، حبابي، لي زامي ديالي ولا الناس اللي ما كنعرفش. كنقول لكم شكرا بزاف بزاف بزاف، فضلا وليس امرا. اذا عجبكم هذا السياق ديال هذا ليسباس اللي انا غنبدلو يمكن سميه وغيتسمى اسباس اصدقاء زهره، زهره فرانس واصدقاء زهره، باش نهضروا على بزاف الاشياء. فاذا عجبكم السياق كما قلت ديال القناه، حاولوا تشتركوا فيها، واحد لايك صافي بليزير حتى هو، وشكرا بزاف واتري بيانتو ومع السلامه.